السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كراكم ديروا المشاهدين، لاباس عليكم؟ ان شاء الله نلقاكم هذا الفيديو بتمام الصحة والعافية. اليوم جيت ندير معكم واحد الوصفة اللي هي ساهله وزوينه وبنينه في نفس الوقت، عبارة على الروز مع الدجاج وشوية الخضر. المهم عندي هنايا بصله صغيرة مشلده، هي واحد جوج فصوص ديال الثوم مع طريفات ديال الدجاج، يعني كان عندي في الثلاجة شي طريفين ديال الدجاج هزيتهم درتهم. ديروا الكمية اللي بغيتو ديال الدجاج، اولا تقدروا تبدلوا الدجاج، ديروا les dindes ولا ديروا اللحم ولا ديروا كفته، ولا مهم اللي عندكم اللي متوفر. انا درت بالدجاج، عندي هاد الطريفين ديال الدجاج في الثلاجة، راني كما كتشوفوا خدمتهم. هنا عندي البنات زلافه دايرة فيها شوية ديال خيزو اولا الزروطيه، ودايره فيها شي شوية ديال الكرم اللي هو مكور، وفلفله حارة. الا كانت فلفله الوان البنات ديروه، كتجي زوينة بفلفله الوان. واي خضرة بغيتو تزيدوها زيدوها، انا اكتفيت بهذا الشيء كيجي زوين بهذه الطريقة. المهم شوية وصافي. غادي نقلي هذا الشيء البنات كامل ونرجع معكم. ونسيت ما قلت لكمش البنات، هذه انا اللي نديرها فلفله حارة، تقدروا تستغناو عليها، بغيتو الحار ديروا الحار، ما بغيتوش ما ديروش. المهم كنقلي هاد الخضيره ديالنا مع البصله والدجاج، وعاد غادي نزيد المطيشه والعطريه. بالنسبة للبنات انا درت هنايا واحد ضويمه ديال الزعفران شعره، اختيارية، كتبقى اختيارية. دابا غادي ندير مطيشه، راني هنا حكه جوج حبات ديال المطيشه، كنحركو وغادي نديرو العطريه البنات. العطريه بالنسبة للعطريه عندي القزبر يابس، عندي التحميره، عندي الملحة، عندي سكينجبير، عندي البزار، عندي عطريه الدجاج الا كانت موجودة، الا ما كانش تقدروا تستغناو عليها، بعض المرات كندير انا بلاش. وعندي الملحة، وطبيعه الحال الخرقوم او الكركم، وتنحركوا هادشي مزيان. كما كتشوفوا البنات انا حركت ديك العطريه ديالنا مزيان ودرت الماء، وغادي نخلي هاد الشيء طيب. راه ما غاديش ياخذ الوقت كثير، لان كما كتشوفوا هنا راه غير البواقي ديال الدجاج، يعني دوك الطروفه اللي كيكونوا كيشيطوا لنا مثلا عظيمات، دوك الجناوح اللي كنخليوهم، المهم قنيصات، الكبده، اللي العناق، اي حاجة يعني كتستخدم في هذا، كتطلق البنه ديالها في هذا الروز. المهم كما كتشوفوا غادي نخليه يغلى ويطيب، وداك الحمى ديالنا ما غاديش ياخذوا يعني وقت كثير، لان دايرة غير دوك كما شفتوا دوك الطريفين ديال الدجاج اللي كيبقاو لنا وصافي، اللي كنحيدوهم هكا من عنيقات. المهم اللي عندكم نتسناه يطيب ونرجع معكم. بالنسبة للبنات العطريه راه درت عطريه ديال الدجاج وكيري، داك العطريه واحد العطريه ديال الدجاج اللي سميتها، المهم السمية ديالها كيري، راني درتها. ما كانتش ما ديروهاش ماشي مشكل، حيت انا بعض المرات راه ما كنديرهاش، ملي ما كتكونش عندي راه ما تنديرهاش، كنكتفي غير بالعطريه اللي تنخدموا بها في الدار ديما. واللي بغى يزيد الحروره البنات يزيدهم. وكنتمنى يا ربي هاد الوصفة تكون تنال الاعجاب ديالكم، وشكرا بزاف على المشاهدة ديالكم وعلى اللايكات ديالكم، على الكومونتيرات، الكلام الزوين اللي كيشجعني، التشجيع ديالكم ليا. وكنتمنى يا ربي ما تنساونيش البنات بال like والاشتراك في القناة ديالي اللي هي ديالنا كاملين، كتكبر معاكم وبيكم، وانتم الخير والبركة، الله يخطيكم علينا. ونبغي يا ربي ديروا لي واحد ال commentaire زوين بحالكم كما ديما. وشكرا بزاف، ومرحبا بالناس الجداد اللي دخلوا معايا، مرحبا بهم والف مرحبا. وكنتمنى يا ربي يكون هادشي نال الاعجاب ديالهم. والا ما عجبتكم شي حاجة ولا بغيتونا نغيروا شي حاجة، بطبيعة الحال تدخلوا تكتبوها لي في ال commentaire وما يكون غير خاطركم. وكنتمنى لكم التوفيق للجميع، كما اللي عنده قناة او اللي ما عندوش اللي تيقرا او لا، مهم التوفيق للجميع باي حاجة، اللي كيبغي شي حاجة يا ربي الله يحققها له. وشكرا بزاف، وشكرا كنعاود نقولها لكم، شكرا بزاف بزاف. كما كتشوفوا البنات انا رجعت معكم، دابا راه تقريبا راه طاب، ما بقالوش بزاف يعني دخلوا الطياب. وغادي ندير دابا الروز، كمية الروز البنات كما بغيتو نتوما، على حسب كما بغيتو، المهم على حسب المراق اللي نتوما دايرين باش يشرب لينا داك الروز. المهم انا غادي ندير دابا الروز. عندي هنايا الروز بسماتي، ديروا اي شكل ديال الروز، اي نوع تاع الروز تقدروا ديروا. انا بعض المرات ما كنديرش بسماتي، ما كيكونش عندي، ما تنديروش، كندير غير الروز العادي اولا الروز glacé، ولا المهم اي روز عندكم، ولا داك الصفر، راه كيجي زوين بزاف، كيجي زوين. كما كتشوفوا البنات راني درت تقريبا هنا 3 الكيسان ديال الروز، وراني درت حتى مطيشه الحك، واحد المعلقة صغيرة ديال مطيشه الحك راني درتها. دابا غادي كما كتشوفوا انا دايراه غير في المقله، تقدروا ديروه في الكوكوت، في كاميله، في اي حاجة تقدروا ديروه. انا درته في المقله، حتى في المقله كيجي زوين. المهم غادي دابا كما كتشوفوا كيغلى، غادي نقص البوطه مزيان وغادي نخليه حتى يطيب الروز ويشرب المرق ديالنا، ونرجع معكم. راه كيجي داير بحال البايله، كيجي واحد الشكل ديالو زوين، وكنتمنى يا ربي يكون هذا الروز يعني في المستوى ان شاء الله باذن الله، ينال الاعجاب ديالكم. دابا هانتوما بدا كيغلى، غادي نقص عليه مزيان وغادي نرجع معكم منين يطيب. كما كتشوفوا البنات هذا هو الشكل النهائي من بعد ما طاب الروز ديالنا، جا على هذا الشكل، جا زوين وجا رائع، ما جاش معجن، جا محلول وتبارك الله حبه على اختها. كنتمنى يا ربي يكون نال الاعجاب ديالكم هاد الوصفة ديال هاد النهار. شكرا بزاف على المشاهدة ديالكم، وشكرا على les likes وعلى الكومونتيرات الزوينين، كنشكركم من كل القلب ديالي. كنتمنى يا ربي نكون خفيفة ظريفة على قلوبكم. دابا وصلنا لنهاية الفيديو، الى اللقاء مع وصفه اخرى ان شاء الله باذن الله يا ربي. نلقاكم في احسن الاحوال.